اهلا اهلا بمتابعيني الحلوين، ازيكم؟ يا رب تكونوا بخير وانتوا بتشوفوني دلوقتي. النهارده جايه وجايبه لكم معايا هديه، جايبه لكم المونكي بريد. يعني مش عارف طبعا، مش هنعرف اترجمه قوي بالعربي. عيش القرد او خبز القرد. بس هو بجد حاجه حلوه جدا، حاجه حلوه قوي بجد. ميكس ما بين السينابون والدونتس في بعض، حاجه كده وهم وخيال. لكن الأول ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو وتشتركوا في القناة لو لسه مش مشتركين أو دي أول مرة بتشوفوا فيها القناة بتاعتي. وبسرعة بسرعة بقى ابتدي معاكم الخطوات. أول حاجة هحط كوباية حليب دافي في البولة، بعد كده هضيف عليها الخميرة، وبعد كده هضيف السكر. وطبعا هتلاقوا كل المكونات مكتوبة في صندوق الوصف أو الديسكريبشن اللي موجود تحت الفيديو. بالمضرب الايد هقلب الخميرة واللبن والسكر مع بعض عشان بس الخميرة الفورية تدوب. بعد كده هبتدي اضيف الزبدة. عندي هنا الزبدة سايحة وباردة، ممكن نستخدم زبدة تكون في حرارة الغرفة برضو، لكن من الاسهل ان انا ادوبها. هحط البيضة، بعد كده كمان هحط طبعا الفانيليا، مش هحط كتير، رشة بسيطة، وهقلبهم كويس جدا جدا مع بعض. وبعد كده بقى هحط الدقيق. طبعا كان في ملح بس انا نسيت احطه فهحطه دلوقتي. هقلب بقى كله مع بعضه كويس جدا جدا لحد لما تتكون عندي عجينة لينة وطرية. هعجنها تقريبا 10-15 دقيقة، وطبعا لو في عجانة يكون احسن او اسرع. انما بقى بايدي شوية هتاخد وقت حبة. هعجنها ربع ساعة ولا حاجة عشان انا عايزة العجينة تبقى طرية. هغطي بقى العجينة وهسيبها تتخمر ساعة كاملة في مكان دافي. وعلى ما تتخمر بقى هبتدي اجهز الصوص اللي هنستخدمه. في الكسرولة هحط الزبدة وهخليها تبتدي تسيح شوية، واول لما تبتدي تسيح كل ده طبعا على نار هادية عشان انا مش عايزة الزبدة تتحرق. هضيف السكر البني وهبتدي اقلب فيه عشان انا عايزاه يدوب، عشان اعمل صوص كراميل او توفي يكون حلو كده وسموث. هخلي السكر يدوب مع الزبدة، وأول لما يبتدي يعمل الفقاقيع الصغنونة دي هبتدي أضيف على طول فول سوداني. نقدر نستخدم أي نوع مكسرات تاني، ونقدر ما نستخدمش أصلا. هو أصلا في الأصل المونكي بريد بيتعمل بالبكان أو اللي هو عين الجمل بس الأمريكي. وأنا حسيت إنها هتبقى تقيلة شوية، فأنا حبيت إن أنا أستخدم الفول السوداني أحسن. هقلبهم بقى مع بعض شوية. هتلاقوا الخليط تقل وريحة السوداني ابتدت تطلع. احنا كده ماشيين تمام والخطوات مظبوطة. بعد كده بقى هضيف كريمة خفق، ممكن نضيف كمان حليب الموجود. انا بصراحة كان عندي كريمة الخفق فحطيت منها، مش هكتر، هو معلقة او معلقتين بالكتير، لان احنا لو سبناها من غير حليب او كريمة خفق هتجمد على طول، يعني مش هتبقى طرية كده، وانا عايزاها تبقى طرية والصوص يبقى سايح ونايح كده زي ما احنا بنقول. هخليها بقى تغلي غلوة، وبعد كده هطفي عليها وهصب جزء منها تقريبا مثلا نصها مثلا في الصينية دي. بصوا الصينية دي هي حلوة، مش بتحتاج تدهن، حتى في الكيك مش بتحتاج تدهن. بس لو انتوا عارفين ان الصينية بتلزق فيها الاكل او كده، ممكن ندهنها زيت او زبدة خفيف خالص، وبعد كده نحط الصوص. تمام كده، خلاص كده الصوص جاهز عندي في الصينية، والعجينة كمان جاهزة وتمام، اتخمرت وبقت مظبوطة. دلوقتي بقى هعمل اخر خطوة خالص. في طبق صغير عندي شوية سكر، هحط عليه رشة قرفة خفيفة، وهحط كمان رشة كاكاو عشان انا مش من محبين القرفة قوي، فهحط الكاكاو عشان يكسر طعم القرفة. حاجة بسيطة خالص، يعني ممكن نقول 2-3 سكر على معلقة صغيرة قرفة على معلقة صغيرة كاكاو. مش هكتر عشان انا عايزه الطعم يبقى واضح، كل حاجه تبقى باينه، القرفه تبقى باينه، الكاكاو يبقى باين، صوص التوفي يبقى باين، كله يبقى باين. تمام، هبتدي بقى الجزء الممتع. هاخد حته من العجينه وهبتدي اكورها، وبعد كده انزلها في الخليط بتاع السكر اللي احنا عملناه ده، وهو ده الجزء اللي شبه السينابون، ان موجود القرفه والشوكولاته والعجينه الطريه اللي شبه عجينه الدونتس. بجد حلوه قوي قوي قوي.
هاخد بقى كل عجينة وهبتدي بقى انزلها او اغرقها كده واغلفها حلو بالسكر والقرفة والكاكاو، واحطهم على الصوص. وهو ده الشكل الحلو او الفكرة في المونكي بريد، ان هو شكل الكور كده تلقائي، يعني اسمها ايه، عشوائي كده، مش مترتبة او مش متظبطة. ومش مهم كمان ان الكورة يكون شكلها مظبوط او كورة مظبوطة، لا، المهم ان شكلها مختلف كده وتلقائي اطفالي كده حاجة كيوت. هكمل بقى احط كل الكور. طبعا زي ما انتوا شايفين الايدين الصغننة لازم تتحشر في الحاجات دي مغرية قوي بالنسبة لهم. بعد ما احط بقى كل الكور دي وقسمت كل الكور، هرجع بقى اكمل باقي الصوص واحطه من فوق وهوزعه على الكور كلها. بصوا شكلها حلو ازاي. وهسيبها بقى تخمر 10 دقايق، ربع ساعة، زي ما احنا حابين. وهو ده شكلها بعد ما اتخمرت. بصوا العجينة خمرت ازاي وبقت شكلها تحفة، شكلها يجنن. هدخلها بقى في فرن متسخن من قبل كده على درجة حرارة 180 لمدة نص ساعة. ودي المونكي بريد بعد ما طلع. اول لما طلع اهو، انا بس هوريه لكم، طبعا هو سخن مولع، شايفين لونه بقى حلو ازاي. الخطوة دي بقى مهمة جدا. انا طلعته من الفرن، سبته يبرد بس 5 دقايق. بعد كده هحط عليه الطبق ده عشان هقلبه وهخليه كده مقلوب وهسيبه 5 دقايق. فهيبقى سهل عليا ان انا ارفع الصينية على طول. بمجرد لما ارفع الصينية هيتشال على طول بكل سهولة. شايفين بقى شكلها عامل ازاي؟ مش ممكن شكلها تحفة. شايفين بقى السوداني غرقان بقى في الكراميل، العجينة نفسها شاربة كراميل واللون بتاعها يجنن، شكلها رهيب جدا. بصوا تحفة ازاي. بس احنا نقدر بقى نقدم المونكي بريد كده زي ما هي كده، تمام. وممكن ندلعها شوية بشوية صوص، وممكن كمان نحط عليها الأسهل والأسهل وهو اللبن المكثف. انما لو حابين تعملوا الصوص اللي بالجبنه والزبده والحاجات دي، هسيب لكم تحت اللينك بتاع فيديو السينابون في الصوص، نفس الصوص بالظبط نقدر نحطه عليها. لكن انا استسهلت بصراحه وحطيت اللبن المكثف، اسهل واسرع كتير ونفس النتيجه في الاخر. شايفين بقى شكلها حلو ازاي يا جماعه؟ بجد تحفه. والاحلى من كده بقى فكره ان انت مش محتاج بقى شوكه وسكينه والجو بقى ده، لا، بكل سهوله بقى بايدينا كده نقدر نطلع وحدايه ونستمتع بميكس الدونتس، الطراوه بتاعت الدونتس، طعم القرفه والشوكولاته بتاع السينابون مع صوص اللبن المكثف كده، ومع طعم الكراميل وصوص التوفي والمكسرات اللي احنا عملناه ده. حاجه كده وهم وفوق الخيال. بصوا العجينه طريه قوي وهشه جدا. هستناكم تجربوها بقى وتقولوا لي ايه رايكم في الاختراع ده. وهقابلكم قريب في فيديو جديد ان شاء الله.